بحكم انني في صغري ما قريتش، يعني قريت ولكن ما كانش عقلي في الدراسه، كان عقلي كل شيء غير في كره القدم. عطيت عقلي كله باش انني ننجح في كره القدم. الحمد لله. داك الشيء اللي تأتى، والحمد لله انا راه زاولت عده مهن، يعني راه الناس اللي كانوا معايا في الصغر راه غيعرفوني. C'est vrai que خدمتي انت في الصغر؟ خدمت النجاره، غسلت القبوره. C'est pas vrai؟ والله. هادشي كنتي كتلعب شوية الكره في الصغر في الزنقة ولا؟ هادشي باش نلقى باش نشري الصباط وباش transport باش نمشي l'entraînement. والله الا magnifique. غسلت، درت الغارس، خدمت البناء بحال المهنة ديال الاب ديالي. اي حاجة كانت كطيح لي في بال انني نمشي نجيب فيها الفلوس كنت كنمشي لها. تبارك. والحمد لله، يعني الصبر فيما يرضي الله. فيما يرضي الله. خافش عليك. شوية الحالة ضعيفة ديال الاب ديالي كنت كنمشي نعاونو. الله يخلي لك، الله يخلي لك. الحمد لله، الحمد لله، ربي جزانا. الله يخليهم ليك. سي من واحد الكفاح ياك ايوب؟ كافحتي. انا الطفولة ديالي داز شوية.